قبل كم سنة أتوقع كل اللي موجودين يذكرونها. طلعت سالفة أن مكاين الخياطة القديمة تحتوي على زئبق، وترى اللي عنده ماكينة تراها تباع بمئات الألوف، حتى في ناس أخذوها من عند أهاليهم، اللي سرق الماكينة واللي شراها ب400 و500، وبدأت تتزاود حتى وصلت أسعارها لأسعار خيالية. الكلام هذا كله في الأخير طلع سواليف، وحتى وقتها قالوا الناس احنا في إبريل، يمكن هذه كذبة إبريل. كذبة إبريل هو محور حديثي معكم في هذا المساء. كيف نصدق كذبة إبريل؟ ستسمعون شيء غريب، يعني هل صحيح أنه في 1 إبريل غاز ثقب الأوزون يصدر غاز للناس تستنشقه فيصدقون أي شيء يقال لهم؟ أكيد لا. هل 1 إبريل هذا تاريخ الناس تصير تصدق فيه أي كلمة؟ طيب، خلوني أعطيكم سالفة، دراسة تكلم فيها عالم في جامعة بوسطن اسمه جوزيف يوستن. هذا العالم تقريبا في عام 1983 طلع بدراسة هي اللي خلت الناس تفكر في ذاك الأثناء. طلع بدراسة وإعادة إلى عمق تاريخي، وقال إن كذبة إبريل لها عمق تاريخي، وذكر القصة اللي بقولها. يعني جوزيف في عام 1983 نزل مقال وقال فيه هذه الدراسة أو هذا العمق التاريخي، وذكر قصة تعود إلى القرن الرابع في يعني قيادة الحاكم الشهير الروماني قسطنطين. قسطنطين هذا كان يحب الفلة، يحب سعة الصدر. في إحدى الاحتفالات، وتحديدا قبل 1 أبريل بيوم، جاب له مجموعة من المهرجين. أقول لكم يحب الطقطقة ويحب السامري وكذا أنت يا قسطنطين. فجاب هالمجموعة من المهرجين وقاعدين يستهبلون ينكتون. فيبدو لي أن واحد من المهرجين فلها شوي، قال يا قسطنطين ايش رايك؟ كوجل واحد من الفرقة الاستعراضية قال يا قسطنطين، هل تعلم أنه أنا أقدر أو إحنا نقدر نملك أو ندير الإمبراطورية هذه حقتك أحسن منك؟ عند هالكلمة صمت الجميع. اللي يعرف قسطنطين اللي شديد سكتوا، كل الناس ينتظرون بس الأمر بالقتل. تفاجأوا أن قسطنطين قال لهم كوجل باتسر أنت ملك للإمبراطورية لمدة يوم، وأصدر مرسوم قانوني أنه هالمهرجين بقيادة كوجل بكرة اللي هو تاريخ 1 إبريل سيكون ملك. وفعلا قعد يوم كامل الدنيا ماشية وقرارات مضحكة، فله ما بعدها. طبعا جوزيف اللي ذكر هذه الرواية عن الإمبراطور وكذا نزلها في المقال، قال إنه الناس من ذاك الوقت ارتبط إنه 1 إبريل هو يوم الضحك ويوم كذا، فانتشرت هذه القصة وهذا المقال في جميع الصحف، وطلعوا بقية العلماء والتاريخيين وكذا وردوا عليه، وحاولوا يتأكدون من المعلومة هذه اللي ما قد أحد سمع عنها، وين الوثائق حقتك؟ فاكتشفوا إن جوزيف قال لهم ألعب عليكم، هذه كذبة 1 إبريل وتراي منيب. صعيب يا أبو عبد الله، وش الصدق؟ معقولة ما لها أصل؟ لا أصل. عام 1582 وتحديدا، يعني الوقت هذا قديم جدا، أيام البابا غريغو، وهو اللي سوى شيء غريب في هذا التاريخ. طبعا هو غير التقويم اليوناني
وإلى التقويم الميلادي السائد الآن. وكان 1 أبريل هو رأس السنة، وهو رجعه إلى أبرد ليلة في الشتاء تقريبا اللي هي في 1 يناير. ومن ذاك الوقت هذا التغيير صار في ردة فعل عند بعض أصحاب الكنيسة والمتعصبين وكذا، وقالوا لا، حتى أن بعضهم صار يحتفل في 1 أبريل ويطلق بعض الأكاذيب والشغلات ذي من أجل الشيء اللي في خاطره، لأنه تغير تاريخ 1 أبريل. قبل ما أعطيكم الكلام الأخير في ذا السالفة، وش رأيكم نستعرض أنا وياكم أعظم الأكاذيب، أعظم كذبات أبريل اللي مرت على مدى التاريخ. في كذبة كانت في عام 1976 أتى فيها عالم فيزيائي اسمه باتريك مور. هذا العالم قال للناس أن كوكب بلوتو وكوكب زحل بيمرون بسرعة من الكرة الأرضية في وقت واحد. لم يصدق، يعني لم يحدث أبدا هذا الشيء، أن هالكوكبين يمرون من جنب الأرض. وإذا مروا ترى الناس ستبدأ تطفو على، يعني ما عاد في جاذبية، بتنعدم الجاذبية، لأن جاذبية الكوكبين هذولي تصور الناس صدقوا وقعدوا ينتظرون مرور هالكوكبين عشان يطفون. كانت هذه من أعظم الأكاذيب وليست الأخيرة. من أعجب وأنكى قصص كذبة إبريل، ما تدري تضحك ولا تزعل. سيدة معروفة في مجتمع، طبعا هي من إحدى الدول المنتجة الألبان بدون تسمية، يا الدنمارك يا هولندا يا الديار ذي، تمام. اشتعل بيتها في مطبخها واحترق وبغت تموت، والبيت كله ولع، وكانت تتصل وتنادي الناس والناس ما صدقوها. ليه؟ لأنها كانت دائما تشخص عليهم بكذبات إبريل، وكل ما تفاعلوا قالوا كذبة إبريل. ذكرتني بسالفة ذاك الراعي اللي يقول الذيب جاكم، وآخر شيء يوم صار صد ما جاه الذيب. هل انتهت قصص كذبات إبريل؟ لم تنتهي. العالم والتاريخ مليء، لكن اختصرت لكم كثير من النماذج. إليكم أيضا هذا النموذج. أبرز الأكاذيب أيضا كذبة حدثت في سويسرا في عام 1957 اللي يسمونها كذبة المكرونة الأسباجيتي في سويسرا. والأعظم منها حدثت في لندن عام 1960. تصوروا جتهم رسالة بريدية للجميع، يمكن يظهر جزء منها مختومة، أنه جميعكم اطلعوا للساحة عند ساعة لندن، سيكون هناك غسل للأسود، واستعراض لم يحدث أبدا. وفي الأخير لم يكن إلا كذبة إبريل. طيب، ختام الموضوع يا أبو عبد الله، إيش سالفة أو إيش إحنا نستفيد من كذبة إبريل والحديث عنها السنة الجاية؟